ندعي التوانسة كلها أكيد أنهم يدعوا باش تبقى الجزائر محفوظة ومصانة كما عهدناها شقيقة كبرى. نحب نحيي الشعب الجزائري، وجزء كبير منه جاء وشاركنا الاحتفالات رأس السنة الميلادية وعبى الوتلة والمطاعم وأدخل شيء من البهجة على تونس، وتحدى كل التحذيرات اللي كما قلت بكري صنفت بلادنا منطقة حمراء. ونحب زاد نحيي الشعب الجزائري على وقوفه وقفة الرجل الواحد والمرأة الواحدة دفاعا عن الجزائر. ونشوفوا الصورة هذه والتي ولا أروع منها، أنه كل الشرفات خرجت drapeau الجزائر باش يقولوا راي الأحداث اللي صارت في بجاية وغير بجاية ما هيش باش تمس من أمن ومن سلامة ومن وحدة الشعب الجزائري. الشعب الجزائري يعرف اللي اليوم أنه أسعار النفط إذا انخفض تؤثر مباشرة على الموازنات المالية لدولة الجزائر، ويعرف اللي دولته ربما من أكثر الدول اللي دلت وتدلل شعبها هي الدولة الجزائرية وقت اللي يبدأ الخير موجود. ويعرف زادة أنه الوطنية ومحبته للجزائر ما يحطهاش في مزاد السوق النفطية، وما يخليهاش تتأثر بما يقع في المطابخ الأوباك وغيرها من معناها معاملات لا تخفى غايتها وأهدافها على أحد. الجزائر اليوم تبقى بلاد واحدة عاشت ما يسمى بكذبة الربيع العربي، وعرفت الوجيعة وقدمت الضحايا 250 ألف، وخسرت عدد كبير من كفاءاتها. كان يحكي عليهم بكري حسن اللي هاجروا لاوروبا، حكي على المهندسين، اعلاميين، مفكرين، مثقفين، اطباء. لا انسى ابدا اني نهار قابلت زوز جزائريه couple اطباء في السنوات 95 يخدموا في مصحه في تونس ب 400 ألف كل واحد، وهما اطباء اختصاص، لأنه يعني الحاجه وقتها دفعتهم. donc الجزائريه اليوم يعرفوا اكثر من اي شعب اخر انه شو نعمل بها الزياده اذا باش نخسر بها البلاد. هذا الجزائري وهذه الجزائر اللي نحبوها تحافظ على تماسكها، واذا عندها خلافات تحلها بالطرق اللي معناها متنجم كان تقدم بالجزائر. الجزيري المعروف بالنيف ومعروف بالشجاعه ومعروف زاده بالقلب الكبير. كل تتقابل جزيري في الجزائر ولا خارج الجزائر تلقى الجزائر في قلبه. هذا حبيت نحكيه ونحيي الشعب هذايا، وديما ذكر الجزائر أن نردفوا بصفة ما أدراك ما الجزائر، لأنه تاريخها وحاضرها ما ينجم يكون كان كبير إذا الجزيرية يفهموا قيمة المرحلة الهامة اللي قاعدين يعيشوا فيها، وما يخلوش بلادهم مفتوحة لرياح الأعداء ولرياح الفتن. باش نختم بحكاية قديمة شوية لكن تعطيكش معناها العقلية الجزائرية، وأنه كل جزائري هو شهيد حي كل ما تعلق الأمر بالدفاع عن الجزائر. حبك تسمعني يا مريم، يسمعوني الناس اللي قاعدين يتفرجوا فينا. عام 57 1957 جات شاحنة جاية من يوغوسلافيا، هبطت لمصر ودخلت ليبيا معبية بالسلاح نتاع ال DCA اللي طيح الطيارات. كانت تنبك الثورة في الجزائر. حال رمضان، الدنيا صيف، وصلت الحافلة لبنقردان مع المغرب بالضبط. الحافلة دخلت الصغيرات يجريوا، السائق عطشان صايم داس وليد قتله. فبطبيعة الحال قامت القيامة وخرجوا أهالي بنقردان وقالوا باش ننتقموا منه، يقتل لنا صغيرنا. الراجل ترعب خاف عادي، قال لهم أنا قابل أنكم تنتقموا مني وتقتصوا مني وتقتلوني، حاجة بركة نطلبها منكم، شوفوا لي شوفور يوصل الكاميون هذا لثوار الجزائر، راهو فيه سلاح. وقعد مع العائلة وحكى معاه. سمعت أم الوليد الحكاية، قامت بسته قالت له توا أنا تبرعت بولدي للجزائر، ولدي شهيد من شهداء الجزائر. تعشى شرب كاس الماء وهز الكاميون نتاعو وكمل ثنيته للجزائر. وقت وصل للجزائر في 57 بك المدافع هذيك طيحوا بعض الطيارات الفرنساويه، ومن بعد فرنسا انتقمت من تونس وكانت الضربه تاع سقية سيدي يوسف. donc هذه الجزائر، هذه جزائر الساحقات الماحقات. كما يقول النشيد الرسمي والوطني نتاع الجزائر اللي نحييوها ونسمعوا شوية منه. نشهد.